السلام عليكم مشاهدي قناة هداية، مرحبا بكم. سنة سعيدة على الجميع، دخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. اليوم غادي نقدم لكم العجين السحري. يعني انا كنت كنعرف الناس بزاف تعرفوا العجين السحري، غير الطريقة اللي غادي نقدم بها انا العجين ديال اليوم مختلفة شوية، وهو كيمشي لعدة معجنات. يعني هذا العجين اللي غادي نصاوب اليوم ممكن تستعملوه في عده فطائر وعده طرق، يعني ممكن ديروا به اي حاجه. مثلا نعطيكم مثال، ممكن تعمروا بها البيتزا، ممكن ديروا فطائر في الفرن، ممكن ديروا نستعملوها كرواسون يعني كرواسا، ممكن نستعملوها كدونالدز يعني دوك اللعيبات اللي تيبغوا الدراري الصغار، ممكن نستعملوها في البريوش، في القرص. يعني عده طرق باش انكم تستعملوا هذا العجين اللي غادي نستعمل انا اليوم. وبالنسبه للمقادير غندوزو للمقادير، هي كالتالي. يعني غادي نحتاجو 2 معالق كبار ديال الزبده تكون بحراره المطبخ، 2 معالق كبار ما يعادل 60 غرام ديال الزبده. غادي نحتاجو 2 معالق كبار ديال السكر سنيده، شويه د الملحه، 2 خمارات ديال الحلوه. عندي هنايا الحليب غبره 6 المعالق كبار ديال الحليب غبره، وعندي 2 معالق كبار ديال الخميره ديال الدار او ديال الخبز، وعندي هنايا غنستعمل 4 الكيسان قد هكا، يعني الحجم الكبير ما يعادل الكاس. كل كاس كيعتبر 150 غرام، 150 غرام ديال الدقيق. هنا غنستعمل 4، يعني 150 غرام في 4. والماء غادي نستعمل الماء 170 غرام في 170 غرام، يعني عندي 240 غرام 200 شحال 280 غرام ديال الماء، عفوا 280 مليلتر ديال الماء، عفوا سمحوا لي. دونك 280 مليلتر ديال الماء، 280 مليلتر ديال الماء. وديك الساعه الا احتاجينا مازال جاتنا العجينه مازال مطلوقه ولا هذا، راه ديك الساعه غادي نشوفوا. دونك غندوزو لطريقه التحضير بلا ما نطول عليكم باش تشوفوا طريقه التحضير ونشوفوا شنو ممكن نستعملوا في هذه المعجنات. اذا غادي نبداو مشاهدينا، غنبداو اول حاجه غادي نعبروا الماء. دونك عندي 170 مليلتر ديال الماء، قياس تقريبا 2 كيسان كبار ديال الماء حتى 2.5. اول حاجه غادي ندير الماء يعني كامل، وغادي ندير الدقيق. يعني غندير 2 كيسان ديال الدقيق هما الاولين، وغنخلي 2 الكيسان الاخرين من بعد. دونك 2 كيسان الاولين هما الاولين غنديرهم، وغندير معاهم الخميره قياس تقريبا 2 معالق كبار ديال الخميره، وعلى حسب الجو. يعني حنا كنعرفوا ان الجو ملي كيكون الحال بارد. وغنديروا الخميره ديال الحلوه او الخميره الكيميائيه، وغنديروا الملحه بطبيعه الحال. دونك هادشي غادي نخلطوه هو الاول حتى كنحصلوا، يعني غنحاول انني نطربوه مزيان. المره الاولى غادي نطربوه بالطراب سواء يدوي او كهربائي. هنا ملي كتحرك لينا يعني كنخلطوا الخليط مزيان تيجي على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا، يعني تمزجت. وهاد الفقاعات اللي كيبانوا لكم هما دليل على ان الخميره يعني هو هذاك القياس اللي غادي نحتاجو. دونك هنا بما اننا خلطنا المقادير الاولى، غنبداو في المقادير الثانيه. يعني غنضيفوا السكر. حنا قلنا 2 معالق كبار ديال السكر، وغادي نضيفوا 6 معالق ديال الحليب بودره. 1 2 3 4. دونك انا هنا عابراهم 5 المعالق ديال الحليب بودره. وما تنساوش يعني بالنسبه للحليب بودر في هاد
عفوا ما نضيفش الزبده دابا. الحليب بودره في العجائن، وهو يعني هو السر ديال، يعني السر الكامل ديال العجائن كيفاش كيكونوا رطبين. يعني سواء غير العجينه ديال الخبز كديروا لها الحليب بودر. يعني ملي كديروا العجين الخبز حتى هو الا درتو فيه ضفتو يعني الخبز ديال المنزل، عجين الخبز ديال المنزل ممكن انكم تضيفوا ليه البودر ديال الحليب معلقه مثلا في كل العجين اللي كتعجنوا، فهو كيضيف واحد اللمسه سحريه. يعني كتخلي الخبز يجي رطب، رطب بزاف، وكي يعني واخا كيبقى ليله كامله او 2 ليالي كيبقى رطب. دونك هنا انايا ضفت الحليب والسكر والدقيق، باقي الدقيق يعني جوج كيسان اخرين ديال الدقيق. دونك غنخلي العجين هنايا حتى كيتجمع عاد باش كنضيف ليه الزبده. اذا هنا من بعد ما تجمعت لينا العجين غادي نضيفوا الزبده ونخليوها تعجن مزيان. يعني خاصها تعجن وتمتزج مع العجينه اللي عندي. دونك هنايا غادي نخليها تسدلك مزيان وعاد نبداو نخدموا بها. دونك هنايا صافي، هنايا ها هي تعجنات لينا العجينه. غادي نخليها هكا كتجي، غنخليها حتى كتخمر، يعني كتخمر مزيان حتى ترتاح. نغطيها بواحد البلاستيك غذائي ونخليها ترتاح، عاد تنعاود نبدا نخدم بها. مشاهدينا كما كتشوفوا معايا ها هي العجينه كتضاعف. انا خليتها تقريبا ساعه حتى ساعه ونص. بطبيعه الحال العجينه كنخليوها تخمر على حسب الجو، يعني درجه الحراره ديال الجو. الا كان الحال سخون فنص ساعه كتكفي، ربع ساعه حتى نص ساعه كتكفي. الا كان الحال بارد خليوها ساعه حتى ساعه ونص على حسب الجو. دونك كما كتشوفوا ها هي كتكون وجدات. فوالا دونك هنا كما كتشوفوا معايا انا هنايا وجدت باش غادي نستعملها. غادي نعطيكم بعض الافكار باش انكم تستعملوا هاد العجين السحريه اللي حنا غنستعملوا دابا. دونك هنا عندي انا هنايا فرماج، فرماج مربع او المثلث يعني على حسب. انا درتهم بجوج يعني خلطتهم بجوج. وعندي هنايا كاشير، او ممكن تستعملوا اللحم مدخن، ممكن تستعملوا هذا لا فيلي زعما او لا يعني الكفته الحشوه ديما كتبقى على حسب الذوق. هنايا فروماج، عندي الفروماج احمر. دونك انا هنايا غادي نوريكم واحد الوصفه غنديرها بهاد العجين هادي وغنشوفوها كيفاش غادا تطلع لينا، يعني خفيفه وظريفه وسهله. اذا هنا مشاهدينا اول حاجه غادي نديرها، غادي نديرو شويه ديال الدقيق وغادي ناخذ واحد القدر ديال العجين اللي عندي بالشكل هذا وغادي نبسطها. يعني كتبدا تلعب، كتلاحظوا بان العجينه مرنه جدا، يعني كتبدا تخدمي فيها كيف ما بغيتي، يعني ساهله. زياده على ذلك كتكون بنينه. اذا هنا كيف ما كتشوفوا معايا انا سرحت العجينه. غادي ناخذ شي حاجه دائريه. انا غنستعمل هنا غير الكاس، بغيت هذا القياس هذا ديال الكاس. دونك غادي ندير دوائر على هذا الشكل هذا. حاول ندير يعني اكبر كميه من الدوائر، استمر بحال هكا. هاد الدوائر هادو هما اللي غادي نعمروهم. يعني نتوما ممكن انكم ديروا على شكل لازانيا حتى هي كتجي، يعني كديروا طبقه وتعمروا، ديروا طبقه اخرى وتعمروها هكذا. هنا بغينا نديروا واحد نوتر شوز، يعني نعمروا نديروا واحد الطريقه اخرى كتجي في المنظر جميله ورائعه. دونك كما كتشوفوا معايا عندي هنا واحد المول. انا هذا المول دهنته بشويه ديال الزبده وغادي نحتفظ به هنا باش نوريكم يبان لكم. دونك غنحطو هنا. فوالا غادي نجيب ناخذ هاد الدوائر هادو اللي عندي وغادي ناخذ
مثلا نبدا بكاشير هو الاول. دونك غادي ناخذ بحال هكا كاشير وغادي ندير ليه بحال هكا وغادي نحطها بحال هكا. دونك غناخذ واحده اخرى وغنستمر، انا غادي نستمر بحال هكا حتى كندورها على هذا الشكل هذا بحال هكا. يعني كنحاول انني ندير القاعده تكون فيها العجينه على هذا الشكل هذا، وغنستمر حتى كنكمل واحد الدوره ديال الكاشير، وغنعاود عاوتاني دوره اخرى ديال الفرماج ودوره اخرى ديال الفرماج الاخر بحال هكا حتى كنكملها. اذا هنايا انا ساليت الصف الاول كما كتشوفوا معايا، يعني الدوره الاولى درتها بالكاشير. ممكن انكم ديروا الكفته، يعني انا كنقول لكم دائما الحشوه على حسب الذوق. دونك الصف الثاني انا غنديرو بالفرماج الاحمر، حتى الفرماج حتى هو على حسب الذوق، يعني النوع اللي حبيتو. ممكن نستعمل هذا حيت كيبغيوه الوليدات، وغادي ندير ليه بحال هكا كما كتشوفوا معايا. يعني كتجي على شكل بحال شكل بريوش معمر. دونك انا هاد العجينه كما قلت لكم كتستعملوها في بزاف ديال الحوايج. انا الا بقات لي العجينه غنوريكم في نفس الفيديو كيفاش تشوفوا كرواسه، يعني الطريقه ديال الكرواسه بالشوكولات. انا غنستمر عاوتاني بحال هكايا حتى نكمل الصف. انا نحاول نلصقهم لان مازال غنخليوها تخمر، غتعاود مازال تخمر مزيان عاد باش كنديروها في الفران حتى كطيب حتى كتحمر. نستمر بحال هكايا حتى نكمل الصف الاخر اللي بقى ليا. اذا هنايا انا كملت الصف الثاني، غنبدا في الصف الثالث. دونك هنايا انا غندير هذا الفرماج المربع او المثلث، ديروا ليه بحال هكا، حاول انه يبان. دونك ديما القاعده كما العاده صافي غنستمر بحال هكايا. دونك كيبان لكم دابا يعني بدا كيبان الديكور ديال هاد البريوش اللي درنا، يعني بدا كيبان الديكور مختلف. نحاول انني لان ما خصنيش نخلي فراغات حيت العجينه غادا تخمر، دونك خصني نخليهم ملاصقين باش تجيني ملاصقه. ولاني هو ضروري ما غادا ندير شويه د البيض، ندهنها بشويه د البيض. دونك كما كتشوفوا معايا. اما بالنسبه لهذا العجين فهو كافي انك تخليه شي غير ديروا غير قريصات وتحطوهم، ما فيهم حتى شي حاجه. يعني للدهن ممكن انهم من يطيبوا ديروهم للدهن فكيكونوا كافيين. صافي هنايا كنكونوا سالينا هادو اللي عندنا، الخبيزات اللي عندنا كاملين. نحاول انني ندخلها لان العجينه مازال غادا تطلع، ونعمرها مزيان. غتبقى لي هذا الفراغ اللي هنايا. اش غادا ندير؟ غادا ندير فيه ندير واحد طريف بحال هكا، يعني كيقول لك الاخر ما عرفتش هذا المثل ما عقلتش عليه مزيان. المهم كنخليوه هو الفراغ الاخير وغندير ليه بحال هكا، يعني على الزينه باش تبقى ليا هذا منيضه على هذا الشكل هذا. صافي. دونك هنايا انا هذه غادي ننساها، غنغطيها كذلك بالبلاستيك، واحد البلاستيكه غادي نغطيها وغادي نخليها تخمر واحد يعني حتى كتبان ليا طلعات، يعني كتبدا تطلع. ملي تطلع غادي ندهنها بشويه د البيض صافي وتنديرها في الفران حتى كطيب. دونك حنا سالينا من هذه غنخليوها على جنب، غندوزو لطريقه اخرى باش نستعملوا فيها العجين. اذا مشاهدينا غادي نكمل معكم العجين ديالي. ها هو باقي ليا العجين، غادي ناخذها، هي ما غناخذهاش كامله،
دونك انا غناخذ العجين ديالي هنايا كيف ما كتشوفوا. هنايا عندي هاد الكويرات، هو غادا تشد بحال هكا، يعني وحده فوق وحده فوق وحده فوق وحده. دونك انا هادو غادي نجيب شويه الزبده وغادي نبدا غندهن هنايا، وغندير هادي وغندير شويه الزبده على هذا الشكل، وغندير وحده اخرى ندير عاوتاني شويه الزبده فوق منها، وغندير وحده اخرى هكذا شويه الزبده كما كتشوفوا. ندير وحده اخرى شويه الزبده، وغندير وحده اخرى بطبيعه الحال شويه الزبده. دونك انا هادو هما غادي نخليهم على جنب بحال هكا، وغنجيب يعني تقريبا قد هاد الكميه كما كتشوفوا معايا، وغادي نجمعها هنايا. هنا شنو غادي ندير؟ غادي ندير نسرحها بشويه ديال الزيت على هذا الشكل. نحاول اني نسرحها بمدلك باش تعاوني على شكل دائري. دونك على هذا الشكل هذا غير شويه، وغدا نجيب باش تبان لكم مزيان. شوف هنا فوالا هنا كيبان لكم مزيان. دونك هنا غادي نجيبها نسرحها بحال هكا، وغادي نجيب شويه الزبده غير شويه باش ندهنها، وغادا نجيب هاد العجينه ديالي اللي صاوبت قبيله. فوالا وشنو غندير؟ غادا نلمطها بحال هكا. فوالا دونك كنديرو شي فشي. فوالا صافي. هنا انا غادي نسرحها، غنعاود نسرحها باش نحصل على شكل دائري. غير هاد المره ما غاداش نستعمل الزيت، وانما غادي نستعمل الدقيق باش تجيني سهله. ندير الدقيق هكا وغادي نسرحها على شكل دائري. دابا اذا هنايا انا سرحتها على شكل دائري كما كتشوفوا معايا. حاولت انني نديرها على شكل دائري. دونك غادي نجيب القطعه ديال البيتزا وغادي نبدا نقطع بسم الله على هذا الشكل هذا. نحاول نحصل على مثلثات، واخا غيجوني صغار ماشي مشكل، لان انا بغيت غير ميني. بالنسبه لي انا غير ميني كافيه. دونك هاد المثلثات هما اللي غادي نصاوب بهم الكرواسون. سهله يعني، هنا كتجينا مورقه. كاع الا بغيت مازال نزيد نسرحهم كنزيد نسرحهم. دونك على هذا الشكل. وتنجيب الشوكولا. انا هنا عندي غير فيرميسي، يعني عندي الشوكولا محكوك غادي نستعملوه، هو اللي عندي. انا نورمالمون كنت غادي ندير غير هاد الكرواسون الاولى، عفوا البريوش اللي كنت كنصاوب، ولكن مني بقات لي العجينه قلت نقول نوريكم الكرواسون. صافي كنستعملوها على هذا الشكل. نحاول نجيبها انا غير هذا هو راه شوكولا، غير هو بالنسبه للفيرميسيل يعني كياخذ شويه يعني انا كنتمنى انكم ديروا شوكولا الا كان عندكم، هو احسن من هذا الفيرميسيل. دونك غادي نجيبها على هذا الشكل هذا. فوالا صافي سي بون. نجيبها بحال هكا تنحطهم. فوالا صافي هكا. نجيب واحده اخرى عاوتاني. انا كما قلت لكم يعني الا كانت عندكم الشوكولا يعني صاينه ماشي هادي ديروها. دونك انا غير بغيت نوريكم الطريقه باش تستافدوا من العجين الا شاط لكم بحال كيف ما دابا. دونك غناخذ الفيرميسيل قليل شويه الفيرميسيل صافي، وغادي نستمر بحال هكا حتى كنكمل العجين ديالي بطبيعه الحال.
انا كنبرك عليها. كتجيني ميني كرواسون، يعني غير صغيوره، مي انا كتجيني احسن. بغيتو تكبروا فبطبيعه الحال بغيتو الحجم راه كتستخدمي او كتحكمي فيه كيف ما بغيتي، يعني كتزيد تكبريها. صافي انا غنستمر بحال هكايا. بالنسبه لهاد الكرواسات اللي درت غادي نستمر بحال هكا، ومازال عندي العجينه، يعني مازال غادي نوريكم طريقه اخرى كيفاش غادي نستعملوا هاد العجين. دونك حنايا غير العجين كيفاش غادي نستعملوه، بغيت نوريكم كيفاش غنستعملوه في بزاف الطرق. هذا هو العجين اللي بقى عندي، غادي نديروا ليه طريقه اخرى. دونك غادي نسرحوا بحال هكا. عندي هنايا شويه النافع وحبه حلاوه، غادي نعمرو بحبه حلاوه، نحاول انني نعجن معاه. وعندي شويه ديال الزنجلان مقلي طالع. صافي غندير بهم قريصات، غنحاول انني نجمع هكا ندلكها مزيان، غير تندير فيها تدخل فيها هاد الزرارع اللي درت على هاد الشكل. فوالا هكا. ما كتشوفوا معايا، يعني هاد العجين كما قلت لكم راه كتستعملوه في عده الطرق. دونك هنايا غادي ندير به انايا كويرات. فوالا صافي انا هنايا غندير كويرات وغادي نحطهم. اذا هنايا هي يعني صافي كتبان فيها الزرارع كاملين. فوالا اش غادا ندير، غادا ناخذ كريسات صغيورين نحطها وندهن يدي بشويه ديال الزيت، وغادي ناخذ كريسات على هذا الشكل. يعني انا بغيت نديرهم غير صغيورين، لاحظتوا معايا انا كنحاول انني ندير داك الشيء غير صغيور، نعزز عليا داك الشيء اللي كيكون صغيور. صافي تنحطهم بحال هكا. ملي غنكمل غادي نديرهم، غادي ندهنها بالبيض بحال هكا. غادي ندهنها بالبيض كما كتشوفوا، ولا حبذا انكم ديروا البيض معاه شويه نسكافيه او شي قهوه سريعه الذوبان. دونك ندهنها بالبيض ونجيب شويه الزرارع ونحطهم فوق منها هكا، وتنخليها حتى كتخمر، حتى هي كتخمر مازال، ونحطها في الفران. دونك هذه كانت الطريقه ديال بالنسبه للعجينه السحريه اللي كنت وريتكم في الاول. يعني استعملناها بعده طرق، درنا بريوش عامر بالكاشير والفرماج، ودرنا كرواسون بالشوكولات، ودابا درنا كريسات بالجنجلان او بالحبوب، جنجلان والنافع حبه حلاوه على حسب الذوق، كيبقى كلشي اختياري. غنطلقوا ملي غيطيب هادشي كامل باش تشوفوا المنظر الاخير ديالهم او الطبق ديالنا الاخير كيفاش غادي يكون بالصحه والراحه. حنا غنشوفوا دابا نديروهم في الفران. ديما اي حاجه درناها في هذا العجين واخا كنخمروها المره الاولى خاصها تعاود مازال تزيد تخمر. دونك غنخليوها حتى كتخمر ونديروها في الفران، وعاد نشوفوا الشكل النهائي ديالهم في الاخر. هادو هما العجينه ديالنا كيفاش صدقات على هذا الشكل. هذا ها القرص تيجي على هذا الشكل، يعني تيتنفخ كيف ما كتشوفوا. انا درتهم غير صغيورين فهو تيتنفخ. وبالنسبه للكرواسه هي هذه، غنحل شي وحده باش تشوفوها هانتوما على هذا الشكل. هذا يعني كتجي رطبه وهشيش العجينه ديالها كتجي رطبه للغايه. وبالنسبه للبريوش اللي عمرنا بالفرomاج والكاشير كما قلت لكم انايا كنعاودها ثاني، ممكن ديروا الكفته الفلفله، يعني تعمروا كيف ما بغيتوا، غير الطريقه وريتكم طريقه جديده. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش بارطاجيو الفيديو، شاركوا مع الاصدقاء ديالكم، ما تنساوش تشاركوا في قناه هدايه باش يوصلكم كاع الجديد وفي الصحه والراحه. وشكرا.